نظمنا الامور تاعنا واتصلنا بالمصدرين، اتصلنا بوزارة التجارة ودرنا اجتماعات مع المصدرين على مستوى وزارة النقل، ودرنا اجتماعات مع المصدرين على مستوى ال groupe GATMA. وكان الهاجس نتاعنا ان ننجح في هذا الخط بصورة دائمة، ولهذا سوف تكون الانطلاقة تاع هذا الخط ان شاء الله ربما في الايام الاولى من العشر الاواخر من هذا الشهر، ربما يكون من 20، 21، 22، 23 من هذا الشهر. وخذينا جميع الاحتياطات باش يكون هذا الخط ناجح.